مرحبا بسام. عايشك، مرحبا بك. ça va نوارات؟ قولوا لي ساعة ال passage نتاعكم من الباك حتى لاختياركم لل prépa. ظاهرين الساعة كعقليين مجتهدين، عرفتك اللي بالمسطرة. مش برشا. مش برشا، حتى ما حسيتش برشا. ما نتخلعوش معناتها. فما بعض الشغب الباهي اللي يخليكم تعملوا événement باش نحكيو عليه بعد شوي. ما قلت لكم كيفاش كان ال passage، اختياركم للشعبة هذه بالاساس؟ ابدا شيء. ابدا وليت ladies first. والله بدا باستحباب، donc اني حبيت نعمل cycle d'ingénieur و voilà، وتو تلقى روحك في سوسة. عطي message جماعة اللي يعملوا prépa كي يقول لهم راهي غسره وتتعدى. اي والله غسره وتتعدى. ويقعد حديث. اما احسن غسره والله. انت بس. انا من قبل حبيت نطلع ingénieur وقريت bac technique، وكنت نحب برشا معناها تكنيك وكل، نحب ديما نصنع وكل، donc قريت prépa باش نكمل معنا في ال sûr ingénierie، والحمد لله جبنا rang باهي في ال concours وتعدينا l'ENISo اللي هي بالحق حاجة تفرح على الاخر و formation مزيانه على الاخر. وفي l'ENISo عملتوا l'ENISo Team، ساعة انتم première année ولا deuxième année؟ ولا اني deuxième année mécatronique. واني première année électronique industrielle. مازلت كي انضميت ل l'ENISo Team، شنو هو l'ENISo Team بالضبط؟ باهي، l'ENISo Team اني responsable logistique في ال club ENISo Team. باهي، ال club ENISo Team هو club robotique ينظم كل عام l'ENISo Smart Challenge، وهو زاد club معناها يعمل des formations، كل عام يجيو كما نقولوا les étudiants جدد، نكادريوهم، نعلموهم ال robotique، نعلموهم كيفاش يشاركوا في les compétitions كيما اللي باش ننظموها احنا. فما des compétitions اخرين يصيروا معناها في les universités الكل في تونس، donc احنا نكادريو العباد باش يشاركوا في les compétitions هكولا، و en même temps احنا زاد نعلموا العباد كيفاش يخدموا événement اللي هو l'ENISo Smart Challenge، que ce soit ال média، ال presse، ال sponsoring، كل شيء، les maquettes نصنعهم احنا، كل شيء نعملوه احنا. donc انت توا ال responsable de presse اللي موجود في l'ENISo Team. هذه هي ال tâche اللي عندك، donc هكم déjà حاضرين بحذنا في تونس FM، مرحبا بكم. خلينا نتعداو للزبده نتاع الموضوع اللي هو ال challenge هذا اللي يصير في ال 6ème édition نتاعو، اللي هو challenge ENISo Smart Challenge. اللي هو على شنو يحكي بالضبط وشنو هو ال thème نتاعكم في l'édition هذه؟ donc l'événement نتاعنا ENISo Smart Challenge هو événement robotique يصير كل عام في المدرسة الوطنية للمهندسين في سوسة le 9 افريل اللي هو عيد الشهداء. Donc بدا من 2014 l'événement نتاعنا وسنا في 6ème édition نتاعو. Donc ال thème نتاعو السنة اللي هو reboot the future. بمعنى juste reboot the future معناها الدنيا كل ردها reboot ونقعدوا احنا ما نخدموش هكا؟ Non، en fait اش معناتها reboot the future؟ معناتها redémarrage. Redémarrage لشنو؟ كيما نقولوا ال vision نتاع ال futur بنظره l'ingénieur. عاود juste عاود من الاول جديد، هذايا هو. Voilà. Juste remarque صغيره، هي علاش اخترنا كلمة reboot؟ خاطر تقرب لل robot و même temps هي باش تعاود معناها، فهمت؟ معناها كانت مختاره الكلمه. Autre vision. Donc vision اخرى، وال vision هذه انتم نظمتوا لها édition سادسه، اما شكون باش يساهم فيها ال vision هذه وشكون المشاركين في ال challenge؟ كان الكلمة صحيحه؟ اي. شكون باش يكونوا مشاركين؟ D'accord، donc les étudiants الكل من اي établissement universitaire ينجموا يشاركوا معنا، ينجموا يكونوا حاضرين نهار l'événement. الشروط شنو ما شيء؟ Donc ما فماش حتى شروط، juste كي تهبط l'inscription معناتها يعمروا les formulaires ومن بعد يعملوا ال paiement وكل، وان شاء الله نكونوا حاضرين. Donc نحكيو شوية على les compétitions تاعنا. D'accord، فما diversité في les compétitions تاعنا، عندنا 5 compétitions اللي هما suiveur de ligne، donc c'est un robot autonome، soit يتبع ligne بيضاء في fond اكحل ولا العكس. صارت حاجة كيما هكا عمناول في معرض السوسه، انتم معرض سوسة الدولي كان فما مسابقة نتفكرها كي. اي تقريبا فما compétition، نسيت الاسم، يظل تاع جمال تقريبا. ظهر لي فما حاجة كيك، وريت قداش بصراحة les participants قداش هكا متحمسين، donc العباد اللي فاتهم عمناول وما شاركوش وضيعوا الفرصة وضيعوا الكادوات زاد، علاش لا تنجموا تعاودوا المشاركة معكم انتم. مرحبا بهم الناس الكل. نحكيو شوية على les compétitions خاطر حاجة واو، هذه noir et blanc. اي، donc suiveur de ligne كيما قلت. كيفاش تخلي الروبو نتاعك يمشي على الخط ما يخرج، يتبع ligne بيضاء في fond اكحل ولا ligne كحلة في fond ابيض. donc عنده des missions في الماكيت لازمته يكملهم. اي، ال compétition الثانيه؟ الثانية اللي هي tout terrain، donc robot téléguidé، اسمه علاش اسمه tout terrain. donc فما des missions ينجم لازمته يعديهم زاد الكل. donc ينجم يكون رمل، حجر، des pentes، des tunnels يدخل لهم، حاجات كيما هكاك. donc لازمته يعديهم الكل. واضح. الثالثه؟ oui، وعندنا ال compétition bateau اللي هي تصير كان في l'ENISo، donc spéciale ENISo. صارت في جماله. اي، spéciale ENISo هذه. donc فيها deux compétitions، compétition senior و compétition junior. donc junior للصغيرات اللي هما moins 18 ans. donc حابين نجيبوا صغيرات زاده معانا وندخلوهم في ال compétition. شنو هي بالضبط؟ donc ال compétition bateau هي عبارة على piscine وباش نحطوا فيه des missions. donc لازمته زاد الروبو ولا que ce soit bateau ولا روبو يعوم، oui، ويعدي les missions هذوكم. واضح. تحب تضيف حاجه؟ اي، ال compétition bateau هي معناها كيما نقولوا، علاش قلنا تصير كان في l'ENISo؟ معناها في les compétitions robotiques الكل presque ما تلقاهاش، نعملوها كان احنا. وشنو هما les missions باش يكونوا؟ مثلا عندك انت robot bateau، معناها حاجة تتحرك فوق المي، لازم تشوف solution باش تخليها فوق المي. وديما مثلا تكون باش تهز حاجات، مثلا عندك bras robotique باش تهز مثلا كوره، باش تحولها منها باش تهزها لبلاصه اخرى، وبال score اللي باش يعمل اكثر score هو اللي باش يربح. وهي فيها معناها deux compétitions، واحدة للصغار واحدة للكبار. للكبار كما كنت، معناها اقل من 18 حتى البعد 18. فما مسابقة اخرى الخامسه اللي هي؟ donc عملناو كنا نعملوا compétition sumo. اش معناتها compétition sumo؟ donc deux robots يتعاركوا وشكون يدز صاحبه، donc شكون يدز الاخر ويطيحوا. حافظوا على العنف شيء. هذا شوية من العنف، donc حابين نقوي في ال compétition تاعنا. قلت لك ماناش رايضين. ماناش رايضين، عرفتي عرفت من الشغف. يلا شيماء. donc سنة ولات عندنا death ring، donc compétition death. اش معناتها؟ oui. معناها اللي يكسر الروبو نتاع. تكسير كل شيء. خاطر كل عام تتنظم، سامحني نقص عليك، كل عام تتنظم سومو تكون معناها هي صحيح مزيانه اما فيهاش ال show المطلوب. السنة حابين نطلعوا شوية في ال level معناها تاع ال compétition، نقولوا death ring معناها معناها c'est bon، ال robot ما عادش لازم يخدم بكل. نحبوا نستناو في خدمة اقوى، في des mécanismes معناها مزيانين، نشوفوا في show مزيان، في نار، في تكسير، في برشا حاجات الكل. donc انتوما تعملوا appel للعباد اللي مغرومه ب les robots واللي تصنع les robots، صغار والا كبار، وين ما كنتوا تقراو، وحتى كان ما كنتوش تقراو وتصنعوا في les robots، مرحبا بكم. المشاركة كيفاش تصير ووقتاش ال deadline باش العباد ما يفوتهمش الخيرات؟ d'accord، donc غدوه ان شاء الله، ناكد على غدوه le 5. غدوه يتسكر ال site؟ لا، donc غدوه ان شاء الله يهبطوا les cahiers de charges. Les cahiers de charges اللي هو باش تلقاو فيهم les spécifications نتاع les maquettes نتاعنا ويلقاو les missions الموجودين في كل ماكيت. و le 8 ان شاء الله تتحل l'inscription، من le 8 حتى le 15. le 15 تتسكر l'inscription. donc يعملوا les formulaires، que ce soit في اي compétition يحبوا معناتها يشاركوا فيها، ويكونوا بحذنا ان شاء الله. وراهم باش يربحوا ظهر الباز. قبل الربح وكل شيء، les cahiers de charges وين باش يهبطوا؟ باش يهبطوا على ال page Facebook نتاعنا اللي هي ENISo Smart Challenge، والا على page l'événement ENISo Smart Challenge V6، وزاد عندنا ال site officiel نتاع l'événement اللي هو enisosmartchallenge.tn. باش يهبطوا عليهم les cahiers de charges، باش تلقاو فيهم les dimensions نتاع les robots، les maquettes نتاعنا en 3D، خاطر عاملين ال conception نتاعهم وكل، باش يصير لهم réalisation بعد. donc باش تلقاو كل شيء على les pages نتاعنا. باهي. انتم عندكم ربح، حتى احنا زاد عندنا ربح صغير يبدا بالكبير شوي هكا، بس pas tout de suite، publicité وراجعين. اي اي اي، شنو الحكاية هذه؟ شفت محلاها الغوبة؟ شقولك في ال qualité؟ مزيانة برشا، ياسر طيارة. منين هذه؟ من موسلين. تدخل على ال page تختار وال commande توصلك حتى لباب الدار. موسلين ينعم. Féminine. Bonjour la famille. نكملوا مع l'Uniso Team اللي حكونا على اليوم على l'Uniso Team Challenge، وحكينا بكري كيفاش ال procédure، واللي فات وينجم يرجع على الفيديو live الموجودة على كنوز اف ام. نكملوا بالمامو لهنا، الربح، الناس الكل تستنى الربح، شنو باش يكونوا les prix؟ باهي، في l'Uniso Smart Challenge كل عام يكونوا les prix حاجة مزيانه على الاخر وحاجه intéressante. بالطبيعة باش نخليو لهم surprise، معناها مش تو باش نقولوا على les prix قداش بالضبط. من الى اما باش ناكد لك معناها اللي مثلا نعطي les prix مثلا نتاع عمناول، مثلا عمناول في ال compétition سومو ثم 1.5 مليون والا imprimante 3D معناها للرابح الاول. فما زاد les deuxièmes prix، les troisièmes prix يوصلوا ب 700000، 800000. ثم des bons d'achat من عند notre partenaire Electronic Shop اللي باش يوفر لنا matériel robotique زاد باش نربحوه. والسنة ثم حاجة جديدة اللي هي من عند notre partenaire association اتاست، اللي هي باش توفر لنا خارجه لبرا، العباد اللي باش تربح في ال death ring باش تمشي l'Amérique du Sud. مادام فيها اتاست، c'est bon، تهنيت. باش تخلص لنا inscription في compétition internationale ل l'équipe اللي باش تربح في ال death. وهذه احسن حاجة تنجم تكون cadeau تاست، من غير ما نقعد نحكي برشا على تاست، معروفين بالكدا. مشكورين برشا شيماء. الحق محليهم. Bon، قلنا احنا عاقلين كي يظهروا مسطره، ليه محليهم، en fait يعطيو الجانب l'étudiant اللي لازم يكون الحق étudiant، خاطر احنا في العالم نتاع الطلاب نتاعنا كيفاش قرايه كهو، c'est bon، نموت الغادي. Ben non، قاعدين يعملوا في des challenges، قاعدين يعملوا في des événements، des événements ياسر مزيانين، يعلموا فيهم، يحضروا فيهم الغدوه لل défi الكبير نهار اخر في الحياه. En fait هما يحكيو على ال robot the future. جاني هنا ال documentaire تفرجنا عليه في National Geographic بالنسخة الانجليزية والعربيه، يورينا بالحق في المستقبل البعيد جدا حياة الانسان كيفاش باش تولي grâce les robots هذومايا. ال documentaire بعنوان، هي série d'ailleurs فيها 8 épisodes، بعنوان السنة المليون. تفرجوا عليه، حاجة مزيانه على الاخر. شوفوا الروبو كيفاش باش شنو اللي باش يضيفوا لحياه الانسان، لكن شنو ما زاد les inconvénients اللي نجموا يصير. يعني نقترح حاجة اخرى، اللي هما يعملوا لك encadrement وخليوها تشارك معاكم زاد. لا، يعجبوني الحكاية. Voilà، بعد شويه في شوفوا كيفاش هكا formule باهيه التقوى باش تشارك le 9 افريل في l'Uniso Smart Challenge هذا. مرحبا بكم من جديد. انتم زاده كان عندكم association ولا عندكم événement تحبوا تحكيوا عليه، مرحبا بكم. واهم حاجه، يقول القايل علاش Bonjour la famille ونحكيو على الحاجات هذوما اللي تخص les étudiants؟ خاطر l'étudiant fait partie كبيرة من الفاميليا، وباهي برشا اللي انت تشجع صغيراتك على la vie associative هذه ولا.